السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو، ان شاء الله يلقاكم وانتم في احسن الاحوال. قبل ما نبداو نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. وصفتنا نهار اليوم برجر سهل وسريع بدون تعب. نبداو بمقادير الحشوه. هنا عندي كمية تاع viande hachée، انا شريت ب50,000، وزدت ثاني بيضة، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية فلفل احمر، شوية ثاني الكمون وشوية الكركم. هنا عندي بصله وزوج مغارف نتاع la chapelure. هنا في الصحن نحط ال viande hachée كما راكم تشوفوا، زدت هنايا البصله متوسطه، البيضه، les épices، الملح، وبديت نخلط كما راكم تشوفوا هكا باش يتنكه اللحم نتاعي ويتخلط بالمكونات اللي درتهم. هنايا ضفت زوج مغارف نتاع الخبز اليابس. هنايا كورتهم يا البنات وقسمتهم شوية، نحيتو راح نديرهم كفته في الطاجين الزيتون، وكمية راح نديرها في البرجر. لازم نشوفوا كيفاه نقتصدوا شوية. درتهم كويرات وبديت نحلهم كيما راكم تشوفوا، ونغطيهم كيس بلاستيكي ونحطهم في الثلاجة. ورحت ثاني قشرت البطاطا وقطعتها وقليتها يا البنات، وحضرت شوية سلطة ثاني قطعتها ودرت لها صوص خفيفة، وثاني قطعت شرائح الطماطم، وثاني ربيت شوية فرماج نديرو في الداخلية البنات هكا باش يقبض البرجر نتاعي. وحضرت ثاني المايونيز مع الهريسه هكا اللي يشتي الحرارة، ورجعت نقلي كما راكم تشوفوا في اللحم نتاعي. درت الزيت يسخن وبديت نقلي في ال viande hachée. ها هم يا البنات يدوا اللون الاحمر الشباب ونقلبهم، وها هم واجدين معانا. حضرت كل المكونات يا البنات، وجبت الخبز اللي شراه لي الزوج الوحدة ب2000، هاني قسمتهم الزوج وبديت نحشيهم. حطيت الفريت الاول. والله يا البنات قال لي الزوج باللي يتباعوا في المخبزه ب2000، قلت علاه مالا نصعبها على روحي نشريه واجد وخلاص، خير ما نقعد العشية كامل في الكوزينة نطيب فيهم. وثاني طالعين وشابين روعه. زدت لهم ثاني السلطة اللي درت لها شوية la sauce، وثاني زدت لهم ثاني شريحة نتاع الطماطم وال viande hachée من فوق. شوفوا يا البنات والله غير تبان لي درتهم كبار، كي قليتهم ينقصوا كي يطيبوا. شفتوا، زدت لهم ثاني fromage râpé من فوق وغلقت عليهم بطريقة لضي عليها مليح، ودرتهم يا البنات في بلاطو هكا، ودهنتهم بزيت الزيتون ودخلتهم للفرن يتحمروا شوية يا البنات، يسخنوا وفي نفس الوقت يتحمروا باش يجوا بنان. وها هم واجدين معايا، قدمتهم مع شوية مايونيز وهريسه. يا سلام على بنتهم، ما يتشبعش منها، اللي يذوقها يقول لي زيدي لي وحده، ما بقاش منها غير الريحة. وهكذا كملنا وصفه البرجر السهلة والبنينه. جربوها وقولوا لي واش رايكم، وما تنساوش ال j'aime اذا عجبتكم باش نتشجع ونزيدكم وصفات بنينه وشهيه طيبة للجميع.